تفتكروا ان اللي بيحصل ده هيبقى اول واخر. لا دي معركه كبيره، معركه بدل كنتوا، المعركه دي بدل المصريين. وانا بفهمكم، وانا قلت لكم مره قبل كده كان قدامنا خيارين. اسمعوا الكلام اللي بقول لكم عليه، كان قدامنا خيارين: يا الناس تموت بعضها يا الجيش يخش يموت. اخترنا ايه؟ هم اولادكم واولادي، خلي بالكم، واولادنا كلنا، خلي بالكم، اللي مات ده واستشهد ده مش ابنك انت بس ومش اخوك انت بس، ده ابننا كلنا، ابن كل المصريين. وهو راح فين لمين؟ لكل المصريين، راح عند ربنا اللي ما بيقدرش عنده حد. لكن دول المجرمين اللي موجودين ويهاجمونا، لا مش هنسيبهم، لا مش هنسيبهم. وانا عايز اقول لكم معانا كلنا، وانا قلت لكم الكلام ده قبل كده، قلت لكم خلي بالكم، اسمعوا بس كلامي، انت مش بس كده، انت من كل حته ومن جواك، من كل حته حوالين منك، من كل حته ومن جواك. ودي اول مره، اول مره ان يبقى مصر بتستهدف كده. انا عايز اقول لكم على حاجه تبرد ناركم ونارنا. اوعى تفتكروا ان انتوا بس اللي مهمومين وزعلانين، لا والله، لا والله، والله انتوا زعلانين واحنا زعلانين، وانتوا مهمومين واحنا مهمومين. اسمعوا كلامي، لكن بصوا حوالين منكم كويس، وانتوا تعرفوا ايه اللي كان المفروض يتعمل عندنا وربنا نجانا منه. نجانا باخوك، ونجانا باخوك، ونجانا بابنك، ونجانا بابنك، وهينجينا بناس تانية مننا برضه. أنا بعزيك وبعزي كل مصري، بقول له ده اللي استشهد ده فدانا كلنا، وكمان دمه في رقبتنا كلنا. أنا مش بنسى، وأفتكر إن أنتوا كمان مش هتنسوا، وأفتكر إن الجيش والشرطة مش هينسوا أبدا. حق، لأن إحنا عايزين الخير وعايزين الإصلاح، لا عايزين نكسر ولا عايزين نهد، عايزين نشوف بلدنا كويسة، بلدنا بخير وسلام، عايزين الناس تعيش في أمان، مش عايزين أكتر من كده. إنما هم عايزين إيه؟ بصوا حوالين منكم وانت تعرفوا، دي أكبر أزمة بتمر مش بمصر بس، لا والله، بتمر بالمنطقة كلها بالكامل. شوفوا ده كويس، أنا بقول لكم كده عشان يعز عليا دموعك يعني، صحيح، بس أنا عايز أقول لك إن ده، أنا هقول لك حاجة تصدق وتؤمن بإيه؟ يا ريتني كنت أنا يا أخي، والله العظيم كلنا فداك يا ريس، كلنا فداك يا ريس، والله يا ريتني كنت أنا، كلنا فداك يا ريس، كلنا فداك، بس برضه مش هنؤمر، ولا أقف قدامكم كده، ولا أقف قدامكم كده، يا ريتني كنت أنا، ولا أقف قدامكم كده، كلنا فداك. الشهداء دول هيناموا مرتاحين لما الكل يدور على حقهم. أيوه الكل، كلنا فداك، لما الكل يدور على حقهم، انت احنا وانتوا، وكلنا احنا وانتوا، فشد حيلكم. لا مش فدايا، فدا بلادنا والناس اللي موجوده في مصر، الغلابه اللي هم راميين حملهم على الله وعلينا، علينا كلنا. في لجنه متشكله، خلي بالكم، بتراجع كل حاجه. ربنا يخليكم طول، ربنا احنا مش ليه بتراجع كل حاجه الاول؟ ربنا يخليك عشان تشوف ايه اللي حصل. كلنا فداك، انا خلصت الجيش بقى لي 5 سنين، لو عايزني اخش الجيش انا اخش الجيش، وانا والله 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 اخش الجيش. خش، ربنا يخليك والله بجد، كلنا فداك والله، ربنا يديك الصحه يا رب. حضر الجنازه المهندس ابراهيم محلب رئيس مجلس الوزراء، والفريق أول صدقي صبحي القائد العام للقوات المسلحة وزير الدفاع والإنتاج الحربي، وفضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر، والفريق محمود حجازي رئيس أركان حرب القوات المسلحة، وقادة الأفرع الرئيسية
واللواء محمد إبراهيم وزير الداخلية، وعدد من الوزراء والمحافظين وكبار قادة القوات المسلحة والشرطة المدنية وأسر الشهداء.